السلام عليكم ومرحبا بكم. الفيديو تاع اليوم بزاف مهم. كيما راكم تشوفوا الاكليل والقارص راح نخدموا به هاد السيرو. راح تحتاجوه كبار وصغار، مليح لمرضى الربو اللي عندهم اللازم، وكيما تقدروا تشربوه كي تمرضوا لا غريب ولا كي تكون عندكم السعله. تبعوا معايا هاد الفيديو وتبعوا المراحل كيما راني ندير. بيان سور نشلو مليح الاكليل ونغلوه في كاس تاع الماء اللي راح نستعملو التيزانه تاعو، مع كاس تاع السكر وكاس تاع القارص. هاد 3 مكونات راح نعقدوهم في كاسرونه على النار حتى يولوا لنا سيرو. والقوام كيما حبيتوه، اذا حبيتوه ثقيل تقدروا تشربوه ثقيل شربوه، واذا ما تقدرولوش راح تخففوه، ما تخلوش يغلي بزاف حتى يولي ثقيل. نعصروا القارص ونطيبوا تيزانه تاع الاكليل، يعني راح ناخذوا كاس تيزانه تاع اكليل مع كاس قارص مع كاس سكر ونعقدوهم فوق النار. تبعوا لا فيديو وراح تحصلوا على سيرو بزاف هايل، وكامل اللي جربوه يشكروا فيه، يعني راح يعاونكم في الشتاء، سورتو اللي عندها الاطفال واللي يمرضوا بزاف. ان شاء الله كل واحد يشوف هاد لا فيديو يجرب هاد الوصفه ويداوم عليها، يعني راح تنفعوا بزاف. جربوها لاطفالكم وحتى ليكم كي تكونوا بالسعله ولا بلا غريب، وحتى اللي عندهم مرض الربو، يعني يكون ازماتيك، يخفف عليه بزاف هادوك النوبات. ان شاء الله نكون فدتكم بهذا لا فيديو، وبربي ان شاء الله تجربوها وراح تدعوا لي. سلام.